تم الإعلان عن الفائزين بأهم جائزة سينمائية في السنة، الأوسكار، في النسخة ديال 96. وفي هاد النسخة شفنا بزاف الأحداث الدرامية والمثيرة، بحال مارلين براندو فاش رفعت الجائزة. Presenting Marlon Brando this evening, and he has asked me to tell you in a very long speech. سقوط جينيفر لورنس. Category for Winter's Bone. La La Land. I'm sorry. No. There's a mistake. Moonlight, you guys won Best Picture. Moonlight won. Come on, this is not a joke. This is not a joke. I'm afraid they read the wrong thing. وفي هاد النسخ كاين اللي بدا كيبكي. I'm going to cry because this show has been as long as my career. Thank my family, my mother, Blythe Danner, who I am. Oh my God. Real? كاين اللي ما تسرطاتش ليه حيت خسر. Goes to Jamie Lee Curtis. وكاين حتى اللي ضرب صاحبه. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh, Richard. Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me. Keep my wife's name out your fucking mouth. Wow, dude. Yes. It was a G.I. Jane joke. Keep my wife's name out your fucking mouth. I'm going to, okay? I could, oh, okay. That was a greatest night in the history of television. وكتبقى النسخة 96 من هذه الجائزة عندها مكانة كبيرة، حيث أخيرا أحد أفضل المخرجين في التاريخ الأكاديمية غتعترف به وغتعطيه جائزة أفضل مخرج بعدما قدم العديد من التحف السينمائية، وآخرها أوبنهايمر اللي ربح 7 جوائز أوسكار، من بينها أفضل فيلم، أفضل إخراج، أفضل موسيقى تصويرية، أفضل مونتاج، وأفضل cinematography، وأفضل ممثل مساعد لكيليان مورفي بعدما مثل في 6 أعمال مع كريستوفر نولان من قبل أوبنهايمر، انسبشن، The Dark Knight Trilogy ودانكيرك. وأفضل ممثل مساعد اللي اداها روبرت داوني جونيور، الشخص اللي قال أنه كان خايف ليكون نسى كيفاش يمثل بعدما من 2008 هو كيمثل ايرون مان في مارفل، ولكن نولان آمن به، الشخص اللي كان في الماضي مدمن للكوكايين ودخل الحبس في 1996، أخيرا كيفوز بجائزة أفضل ممثل مساعد. في الجهة الأخرى إيما ستون كتفوز بجائزة أفضل ممثلة رئيسية بالدور ديالها في Poor Things، وهي الجائزة الثانية من بعد La La Land. Costumes. Oops، هذا غير جون سينا خرج على السيطرة. وجائزة أفضل ممثلة مساعدة كديها جوي جراندو في الدور ديالها The Holdovers، وأفضل سيناريو أصلي داها Anatomy of a Fall. صراحة هو أحسن فيلم كتابة في السنة، وأي واحد بغى يتعلم كتابة خصو يتفرج فيه. والأسطورة ميازاكي غيرجع وغيدي جائزة أفضل animation. صراحة في السنوات الأخيرة الجوائز ديال الأكاديمية ما كانتش باينة وكان فيها انحياز كبير، على عكس هاد السنة الجوائز ديالها كاملين كانت منطقية وبدون مفاجآت. ولكن ان شاء الله في النسخ الجايين نشوفو حتى حنا عبد الاله رشيد كيدي احسن ممثل، ودريس الروق احسن مخرج، ويسار علاش لا يقدم الجائزة.